السلام عليكم الحباب، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ كلشي بخير. اليوم غادي نشارك معكم شوية ديال الزيتون مشرمل وشوية ديال الفلفله. بغيت نرقدها، déjà عندي مرقده غير قربات تقاده وبغيت نعاودها نشاركها معكم وصافي. يا بسم الله. اليوم غادي نبدا معكم الزيتون مشرمل كيف ما كتشوفوها هو. وعندي هنايا بعدا الفلفله ها هي الحمراء الحارة، وعندي شوية زيت العود، عندي شوية زيت الرومي، وعندي هنا déjà الفلفله ها هي مرقده غير قريبه تسالي وبغيت نشاركها معاكم. هي هادي. هنا عندي الملحة باش غادي نرقد الفلفله، وعندي الخل الابيض باش غادي نرقد معكم هاد الفلفله حارة، وهنا عندي شرموله الزيتون اللي غادي ندير فيها الربيع وغندير فيها الحامض مصير. وهنا عندي العطريه، العطريه كتبدا هنا من الثومه، قزبر كارم مطحون، هنا عندي شوية الكمون، وهنا عندي ورقة سيدنا موسى، وهنا عندي شوية د الملحة. وهنا علاش هنا دايرة شوية ديال الملحة؟ حيت déjà هنايا الزيتون بواحد يومين درت فيه واحد الرويصات ديال الثومه باش ياخذ البنه وشوية د الملح. عادي يمكن ليا نشرملو يشد البنه تما، يشد البنه بهاد المليحه ورويصات ديال الثومه، وعاد نعاودو في التشرميله يشرب ديك البنينه. عندي شوية ديال الملحة، هنا عندي الحامض خضر ها هو يا مقطعاه، هنا عندي حامض مصير الحيل، هنا عندي سميتها شوية ديال الزعتر، غير شوية ديال الزعتر وصافي. المهم داكشي الاختيار والذوق كيبقى على حسب كل واحد واشنو كيبغي. هنا عندي الحامض اللي حيل، هاد الحامض هذا راه حيل، عندي شحال هادي وانا مصوباه، درتو هاد السيمانة غير مازال ما لحتوش، دوزتو هاد السيمانة اللي مبخراه وفاتحاه من الوسط ودايره ليه المليحه ديالو، وراه كتشوفوا ديك الزويته ديالته بحال خاطره، بحال الشكل ديال العسل الميها ديالو، حيت انا دايراه بلا ما، غير الملحة ومدوزه شوية مبخراه والملحه وسديت عليه. هذا حيل، هذا راه عندي فوق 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 4 سنين وفوق 5 سنين. يا بسم الله. انا غادي نبدا معاكم دابا. هنا في المقيله غادي ندير الربيع، غندير هاد العطيريه وغادي نشحرهم مزيان كيف ما كتشوفوا. هنا غادي ندير الربيع، هنا غادي نزيد هاد العطيريه كاملة. هنا غادي ندير واحد شوية ديال زيت العود على حسب كل واحد وليدام ديالو واللي بغى. هنا نتوما شفتوا العطريه، انا غادي نشحر هاد لاصوص هادي، هاد العطيريه وهاد الربيع. شوفوا راه حيت كاين اللي ما كيشحرش هادشي كامل كيديروه هكا خضر. انا مع كاينه الثومه ما عنديش مع الثومه خضرا شوية، ما المهم كاين اللي كيشحر هاد العطيريه وكاين اللي ما كيشحرهاش. انا ما عنديش مع الثومه خضرا ناكلها، خصني ضروري نشحرها واحد شوية. هنا رديت المقيله ديالتي، رديت المقيله ديالتي كتشحر مزيان وتشحر ديك التويمه باش ما تبقاش خضراء. هنا كيف ما كتشوفوا الصوص ديالنا ها هي كيفاش كتشوفوا كيفاش تشرملات وتلبات وريحتها عاطيه زوينة بزاف. ها هي كيف ما كتشوفوا الزيتون ها هو ديالي. هنا غادي ندوز للفلفله، غادي ندير فيها الملحة على حسب كل واحد، راه ما كتديرش حتى 5 ايام كطيب في البلاصة. هنا غادي ندير مليحة على حسب كل واحد والقياس ديالو. هنا غادي نزيد عليها الخل الابيض، راه كتجي بنينه كتكال بحال هكاك بلا ما كتحتاجي. وهنا غادي تزيدي عليها الميها ديالتها. وهنا بعد ما الشرموله ديال الزيتون بردات كيف ما كتشوفوا، ها هي يا خويتها هنا. وانا دابا غادي نبدا نخلط فيها حتى تلبى ان شاء الله، ونخليها حتى تشرب مزيان بعضيات الزيتون يشرب بعضياته مزيان، وانا معاكم ان شاء الله. هنا دابا غادي نبدا نخلط هنايا مزيان، غندير يديا بجوج وغادي نبدا نخلط بالمعلقات بجوج وانايا معاكم. ولكن راه واحد الريحة راه ما نقولش ليكم عاطيه زوينة، بصحتكم ورائحتكم.